عرف روحك للعباد اللي ما يعرفوكش. باهي، بعد سلام محمد، لا اله الا الله محمد رسول الله. نبداو. انا بلال AKA كيلا MC، بدي rappeur MC، معناها MC اكثر، معناها داخل في ال MC اكثر من rap industrie الكل. بديت انا راب، اول البوم نهبطو 2006 في 10 تراكات اسمه For My People، سجلته عند شيل في Gangsta Wanted في رادس وقتها. كنت b-boy قبل ما معناها ال culture نتاع ال hip hop بديت فيها وانا b-boy. وقتها 2004 كنا نعملوا برشا باتلوات نتاع b-boying، l'hangar نتاع ال train، Bop Station، b-boying b-boying. سمعت برشا راب وانا danseur. من ال b-boying سمعت برشا موزيكا خلتني بشوية بشوية نحفظ معناها الموزيكات اللي كنت نحبهم. بديت نحفظ نرابي فيهم بال anglais وقتها، راب نيويورك على الاخر نباركوا عليه. برشا عباد قالوا لي، b-boys صحابي قالوا لي: كيلا برجولية، معناها كان تولي ترابي عندك معناها، فهمت؟ معناها بديت بشوية بشويه. 2006 اول البوم هبطته اسمه For My People. وقت نتذكر نقرافي في سيديات وحدي الالبوم ونبدا نفرق فيه في centre-ville، نعمل cover وحدي، نطبعهم نخرجهم. قسما بالله نقص هكا تك تك تك، نحط كل pochette فيها CD ال gravé اسم For My People كيلا MC ونفرق وحدي في centre-ville. بديت في ال mouvement هكاك بشوية بشويه. اما وقتاش وليت rappeur professionnel وبديت معناها الحكاية for real؟ معناها بعد الثورة 2011، وقتها حليت chaîne يوتيوب، وقتها بديت عملت فلو ديجز انا وكوكي. كنت membre في groupe فلو ديجز team انا وكريم كوكي 2011. بدا وقتها بديت معناها professionnel، وبديت من وقتها نخدم في الموسيقى الى يومنا هذا. كاهو، معناها هذه introduction normalement فيها كل شيء محمد. واضح. ايش معناها hip hop؟ كلمة hip hop، باهي، باش نفسرها، باش نحاول نفسرها معناها بزوز تفسيرات. معناها كيما نقولوا، سامحني محمد، معناها ال thème نتاعها شنو هي الكلمة ككلمة وشنو هي الكلمة في ال hip hop، خاطر هي كلمة كلمتين، هما الكلمتين هذوما ولاو يريبريزنتيو في ال culture اللي هي اسمها ال hip hop. mais الكلمة hip hop، ال hip هي ال movement وال hop ال hip هي ال knowledge وال hop هي ال movement. Hip hop، hip is the knowledge كيما قال KRS One par exemple، و hop is the movement. شنو معناها hip is the knowledge و hop is the movement؟ ال knowledge هي المعرفة، انك تعمل في حاجة متمكن منها، تعرفها شنية بالضبط، فاهم شنية معناها rules نتاع الخطر. وال hip hop فيه rules، هذه الحاجة اللي مازالت في تونس ما همش فاهمينها، que ce soit من ال fans، ال fans مش فاهمينها، خاطر الاغلبية نتاع رابريت ما همش فاهمينها. مش الكل، فما عباد hip hop، اما الاغلبية باش يوصلوا automatiquement حاجة ما ماهيش مفهومه. معناها ال hip هي ال knowledge، انك انت تعرف ايش قاعد تعمل، عبارة انت حداد ماشي باش تكون قطعه حديد، ماهيش هذيا معناها باش تقلي كعبة عظم، لازمك تعرف فاش قاعد تعمل. ال knowledge، تكون عندك knowledge باش انت تحتوي ال hip hop. وال hop هي الانتاج، هي ال movement، هي الحركة، انك انت ça y est عندك ماك المعرفة، تعرف روحك فاش قاعد تعمل، برا توا اعمل ال hop اللي هي ال movement. هذه الكلمة شنية تعني. ال hip hop هي culture، ماهيش rap. ال hip hop ماهوش rap، ال hip hop هي culture. هذاك علاش العباد توا في تونس ماهمش فاهمين، وال message اللي واصله للعباد وللصحافه وللتلافز والعباد انه الراب هو اللي يفسد في العباد. هما ما فاهمين، ماهمش فاهمين اللي الراب راهو élément كهو من culture كاملة اسمها ال hip hop، اللي فيها ماهيش راهو الراب معناها ماهوش هو اللي قاعد يريبريزنتي في المخدرات، خاطر فيه ال danse اللي هو sport. راهو ال hip hop ماهوش هو اللي قاعد معناها يحكي عن النساء، فما حاجة اخرى مش يحكيو عليها، انهم العباد الكل يقولوا الراب هو قاعد يحكي عن معناها قاعد يقزم في المراة، والمراة هي، سامحني في الكلمه، معناها BITCH، معناها فاهم الكلمة اللي هي معناها كذا وكذا. ماك تعرف الراب ديما bitch bitch بنداش. مش هذاك ال hip hop، ما يقزمش المرأة وما يعطيهاش حقها. ال hip hop ماهوش هو اللي معناه اللي قاعد يشجع على العنف وال violence والمشاكل والبراكاجات. ال hip hop راهو culture، خاطر انت كي تظلم rappeur في نفس الوقت ظلمت ال b-boy، ظلمت اللي يعمل في جرافيتي، ظلمت اللي يعمل في ال DJing. شوف في تونس ما عادش فما mouvement hip hop، الدي جيات ما عادش يخدموا، ما عادش فما événement نتاع جرافيتي، ما عادش فما événement نتاع b-boying و danse. هذايا كله ال cause نتاعو الراب اللي هو élément كهو من ال hip hop. معناها شعب كامل قاعد يظلم في ال hip hop اللي هو noble art، noble art اللي هو في l'Europe، اختنا من امريكا، noble art. العباد تكون في المخدرات وتكون في العصابات وتكون في كذا كذا، كي تدخل ال culture نتاع ال hip hop تنظاف، تولي تصلي، تولي تعمل في الجرافيتي، تدخل في des associations، معناها يوليو يخدموا مع des fédérations، تسافر، les artistes يكبروا، معناها شو مش الشارع. ما الحكاية هذيك انتوما الحكايات اللي تحكيو عليهم الراب وصل لها، راهو الراب يخرج في العباد منها في l'Europe كالمدمنين وكالمواضيع هذيك الكليكا، ويخرج في العباد في امريكا ما المشاكل وال stress والانتحار، برشا برشا مواضيع. العباد تلجا لل hip hop خاطر اسهل حاجة تخرج، هي تستقبل العباد الكل، خاطر في الشارع ال hip hop بيبو ديما محلول. واحد SDF في الشارع يلقى ال hip hop محلول، واحد يتيم يلقى ال hip hop محلول، يلقى فرصته. ما تجيوش لهنا تظلموا ال hip hop في تونس. الميديا مش فاهمه شنو هي ال hip hop، العباد ما همش فاهمين ال hip hop، الفانات ما همش فاهمين الراب. ما تظلموش العباد. وزاد في نفس الوقت في الراب اللي هو élément من ال hip hop، راهو فما برشا رابريت مظلومين كيما انا، كيما برشا رابريت اخرين قاعدين نخدموا في ال hip hop، قاعدين نحبوا نوريو التصويره الباهيه لل hip hop، لل mouvement هذايا. يا معلم، راهو ماهوش حكاية راب هذا، راك ظالم برشا عباد تعمل في art، في noble art. هذا هو ال hip hop tout simplement. هذا normalement لخصت الحكايه، mais كان باش نحكيوها محمد برشا، راهي فيها برشا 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 خباب. خلي بزيد تدخل في تونس hip hop راهي culture كامله، راهي بالرسمي معناها خرجت عباد من العبودية في امريكا، في l'Europe خرجت عباد للشارع في ثورات كيما الثورة الفرنسيه، كيما برشا بدل قوانين. في المانيا، برلين عاصمة ال hip hop في اوروبا، برلين، برلين Deutschland، المانيا يا معلم، المانيا العظمى انا نقول، مش بريطانيا العظمى. برلين عاصمة ال hip hop في l'Europe. امشي لبرلين، العباد اللي مشيت برلين هاكا، عندي برشا اصحابي تو يحكيوا لك في ال hip hop، مشاو شافوا الجرافيتي في الشوارع، العباد كيفاش supporter في ال hip hop، قاعد يخرج من العباد في المشاكل، قاعد يعمل في فن. تعلموا قدروا الفن هذايا، ماهيش متعلقة بالراب. كان فما رابريت غلطوا وصلوا لكم معناها حاجة غالطة، وهذوما رابريت لا علاقة، ما همش فاهمين. كان تمشي تقول له شنو ال hip hop، تقول لك والله ال hip hop 5 elements اللي فيها ال rap وال DJing وال graffiti وال beatbox وندرا شنيا. ليه؟ احكي له، فسر. انت ماكش تعمل فيه ال hip hop، حتى في الراب ماكش قاعد تعمل في الراب انت وكهو. معناها هذه هي. باش تقول لي انت par exemple يجيو يحكيوك كي MC يقول لك rappeur يعمل مشاكل، يحب البيفيت وديسيت، وانت تحكي في المواضيع هذه وانت داخل في برشا مواضيع نتاع شنو. خاطر انا قلتها في parole، قلت I want peace but nobody want peace. انتم تحبوني peace وقت اللي nobody want peace لهنا في معناها هذايا ال community نتاع الراب بصفة عامه، حتى حد فيهم ما يحب ال peace وتحبوني انا peace. اي تعاش كيفاش السابق رابح. معناها من الاخر هذيك حاجة اخرى، معناها هذيك معناها culture في ال rap، ال beef ماهيش حاجه. OK، كي تخرج للشارع وتولي مشاكل وضربوني، وقتها خرجوها من ال hip hop. اما ال beef، كي نجي نطلبك في beef، نقول لك يا انسان راني طلبتك في beef، راني طالبك في منازهه شريفه، شريفه على الاخر. انت ما ك rappeur تقول انا rappeur، طلع في التلفزة تعمل في ال freestyle وات، انا راني rappeur، نقول لي انا نرابي خير منك، ويجي اخويا في مقابله نزيهه، مادام ما فماش événement ات نتاع باتلوات ولا واحد يشد يبدا يفتق، معناها على باب ما فماش، ما عندناش événement ات تاع باتلوات، عندنا ما لقينا حتى حل، معناها ولينا نقصدوا في العباد في البيفات. يا خويا يعطيونا حقنا ولا خذوا حقكم، معناها وكهو. معناها برشا مواضيع محمد، انت حكيت لي في وقت لي انا معناها لازمني نحكي برشا حاجات. ساعات تنجم عبيد تجي تحكم عليك توا ولا في الكومنتات يقولوا لك معناها شنو هي الموضوع وش بيه يحكي كي. اعرف لي العباد الكل هذوك مصدومين معناها من حكاية اول مرة تتحكي. سبحان الله، معناها ذي حقيقه، fact، هذا هو ال hip hop. معناها واكثر عبيد نلومهم اللي هما الاعلام، خاطر حتى الاعلام normalement انت كصحافي ولا كانسان في التلفزة تمشي تعمل recherche ومن بعد تجي تقول لهم يا عبيد راكم ظالمين، مش هكا l'histoire نتاع ال hip hop، معناها راكم ظالمينهم الرابريت، ظالمينهم بالرسمي معناها. شكون في تونس يعمل في hip hop صحيح؟ في العباد اللي في l'industrie par exemple محمد، انا نحكي معناها اللي نشوفه، رايي الخاص، ومعناها juste نقول رايي وكاهو. ال hip hop معناها par exemple في العباد اللي تعمل في l'industrie، اللي العباد معناها الفوق بالكل، اللي هما يعملوا اكثر views في تونس في البلاتفورمات الكل واللي تحب انت showcases الكل، شكون فيهم hip hop؟ par exemple بالنسبة لي انا كاتيبون، كاتيبون hip hop الى حد يومنا هذا. راهو تقولوا اللي تقولوا قاعد جايبها يتكوم، تقولوا هاو خادم بالرسمي artiste الانسان هذاك، تحب ولا تكره. ما نحكيوش معناها في real life انت عندك مع مشاكل ولا ما نعرفش علاش تكره، ولا انا ولا هو ولا rappeur الفلاني نغار منه، ولا فما برشا قلوب كحلة معناها تصير لك فجأة في الشارع تكره عليه العبد هذاك ولا اللي هو. معناها ما نجمش تحكم على الانسان يعمل في ال hip hop هذاك. بالنسبة انا نشوف يعمل في ال hip hop artiste، معناها تدور في ال chantier تلقاه موجود، خاطر ال hip hop culture mentalité زاد، ماهيش مشكلة موزيكا كهو، معناها موزيكا و culture، معناها كيفاش معناها لبست، معناها كيما نقولوا نحن ال streetwear، الموزيكا نتاعو ساعات يلعب لك على ال old school، ساعات يلعب لك على ال trap، ساعات يلعب لك على ال drum and bass، ساعات يلعب لك على الراجا، فهمت كيف؟ hip hop كاتيبون، كي تقول hip hop تقول كاتيبون par exemple، هذا ما فما برشا عباد ما يحكيوهاش، فهمتني؟ صحيح فما concurrence، فما عباد contre برشا، contre كاتيبون خاطر concurrence، فهمت؟ اما كي تجي ال fact في l'industrie نلقاو كاتيبون par exemple. في ال scène اللي بعدها اللي هي ال scène معناها underground، فيها برشا عباد يعملوا في ال hip hop، برشا برشا في génération جديدة ولا قديمه. كيما؟ عباد خارجين من هنا، ديكا، كلاي، برشا من هنا، مش على خاطرني في No Cap ولا كنتوا مع عاملين معناها فازات اخرين فيهم كلاي. كلاي hip hop، شنو hip hop؟ كلاي من اكثر العباد بتاع système، كلاي من العباد المظلومة في ال hip hop، في الراب، على خاطر السيد هذاك وقت اللي هو يضرب على الشعب، مش نقولوا على الراب، حتى حد ما قاعد يضرب كيفه، وستلو في الحبوسات الراجل ومتابع في القفيف، ومن بعد ولاو حارمينه من المهرجانات. وشكون جا وقال السيد هذاك يا ودي شنو هي الموضوع؟ وقت واحد ضرب كي كلاي ضارب وكلاي عنده فلوس مش normal، وكلاي خلى واحد ما عملش معاه. ما تحب الحقيقه، راني نحكي لك fact انا حاضر فيه، هو كلاي فما واحد ما عاونوش، وهو كلاي فما واحد ما عطاهوش فلوس. تحب نحكي معكم من كلهم هذوك اللي تشوف فيهم نهار، فهمتني ولا ليه؟ اللي توقفوا حرموا من المهرجانات، شكون تكلم على كلاي؟ علاش؟ على خاطر مبيفي برشا عباد ما تستحقش بلايص في الوقت هذاك، وقاعد يقول في الحق، وهاو بيزردي وهاو ندير شنيا، ويطلع في التلفز ما يحشمش. معناها par exemple فما جماعة في بنزرت، فما Bad Boy حلو يخدم في ال hip hop، فما تقشيرة يخدم في ال hip hop. راهو ال hip hop مش مع، راهو ال drill فيه ال hip hop، راهو ال trap فيه ال hip hop، راهو n'importe quel genre نتاع راب في الراب راهو hip hop. اما انت كيفاش تمشي تعيش معاه، كيفاش تخدمه، كيفاش توري ال message نتاعك، وقتها تدخل في est-ce que انت fake ولا réel. message ك شنيا، تتبعاتك في الحياة، حياتك كيفاش تعيش، les prods اللي تخدم معاهم، الكلام اللي قاعد تقول فيه في البودكاستوات، هكا الحقرة اللي يعملوا فيها ماهيش hip hop، هكا برشا برشا، هكا ال support اللي ما عندهمش، les collabs اللي ما فماش، هذا كل له علاقة بال culture نتاع ال hip hop وفي l'élément اللي هو راب. في تونس نشوف في عباد قاعدة تتعارك وحاسدة على بعضها على ما فما حتى شيء، حتى خليهم زوز من الناس معناها مشيت معاهم ما شاء الله عملوا طرف فلوس، خويا هاك تعرف ربي يفرج عليهم. ايه هاني ما نتفاهمش معاهم انا par exemple في ال genre نتاع الموسيقى وفي ال hip hop، اما فما برشا حاجات وصلت انه برشا حكايات صارت في تونس وصلت العباد هذوك يمشيو يبعثوهم للحبس automatiquement. اكثر عباد تعمل في ال views كي باش يطيحوا هما باش يكمل ال marché يطيح، بما انه هو ال marché بطبيعته داخل في حياة من اوله، معناها البنية نتاعو ماهيش صحيحه من المان. العباد الصحاح برشا عباد سلمت ومشيت، واللي كبر في العمر واللي عرس وبعث الموزيكا، واللي خرج تعب قال لك خويا سايب عليا، فهمت كيف؟ كعبتين وكعبك اللي قعدوا معناها مازالوا يضربوا على ال culture هذيك، اللي معناها حل prod، اللي حل استوديو، اللي كذا. ما جاتش عباد جات قالت يا عباد وهكا وهكا وهكا. الميديا هما توا ال first enemy نتاعنا الميديا، علاش؟ خاطر ما همش فاهمين فاش قاعدين يقولوا علينا. هذاك علاش نحن صاحبي عملنا No Cap. ميديا. وذاك عليه انا جيت لهنا، جيت راني لهنا على خاطر جيت الانسان هو محمد جلال، حتى انسان واحد اخر اللي هو اللي جا يعرفوا اللي انت هيك يجي اللي جا قبل ولا لا علينا، تو نحكيو برشا حاجات في التاريخ، لا علينا. نرجع بيك بوجولية شايرت الحمى اللي جا، خاطر بالرسمي هو اللي عطاني الفرصة هذيا، ولازمني الفرصة هذيا خاطر فما برشا عباد باش نسكر لهم فيهم يحبوا ولا ياك حقيقة fact، ما تقولوا facts facts، this is fucking facts زاد صح. نرجع بيك 14 سنة التالي، انا فما concept بديت فيه انت واحمد ذوادي الله يرحمه. الله يرحمه ينعمو، UMG والله. l'ICM Clan. UMG، shout out l'ICM الكل، ديتزي، بيماد، بوفالوتي، shout out. الولاد الكل. باهي، علاش ال concept هذاك نتاع ال freestyle وات اللي صار وقف؟ وقتها ما كانش فما freestyle ات في الراديو كيما برشا يقولوا انا اول واحد عملت. انا قلت لهم لا، كيلا MC عمل concept à l'époque. هذيك هي ال concept اللي inspiré منها كريم الكوكي. shout out الكريم الكوكي معناها. shout out الكوكي. الكبير هذاك، وانا respecter رغم كل شيء. معناها بالطبيعة هي المسان معناها في الكرش معناها تدخل بعضها، soit تصير مشاكل نبزيات، mais ديما يقعد ال fond. so انا نحكي في الموضوع ده خاطر هو ال fond نتاعو باهي مش خايب. هي معناها l'idée ذيك بديتها انا قبل الثورة. عملت Base Records وحبينا نعمل freestyle ات hip hop، معناها style hip hop. عملنا وحدنا انا و UMG studio في بيت في داري وقتها في المروج واحد، وعملنا فيك استوديو كابينه كابل contreplaqué. الله يرحمه UMG، بالرسمي من اكثر عباد اللي عرفتهم في ال mouvement. احمد اللي هو كيما شو قداش حكاو على ايمينو وحكاو على معناها تو انت تقول لي على الصحافة واللي يعملوا في l'événement واللي يعملوا في ال séquences ات والفيديوهات في اليوتيوب واللي يعملوا في réaction ات والكل يحكيوا على ايمينو اللي هو مشى لداعش ومات، الله يرحمه، في داعش. ربي يعظم اجره وان شاء الله ربي يرحمه. الله يرحمه. صحيت، لا اله الا محمد رسول الله. سامحني بالله. وما حكاوش على ال UMG اللي هو سافر في نفس الوقت اللي سافر فيه ايمينو عام 2014 للعراق ولا سوريا. ودوب ما وصل توفى. صار ما وصل بالضبط جمعه قعد احمد الله يرحمه UMG، اللي باش نعرف العباد اللي ما تعرفوش، اللي هو من بنزرت، من حي الساحة الكورنيش، اللي هو اللي بدا اول من اول عباد اللي بدا قبل الرماده وقبل القلعي، هو احمد العامري، اللي هما بداوا اول عباد بداوا ال mouvement في بنزرت وعملوا استوديو نتاع التسجيل. وهو beat maker hip hop، معناها يخدم برشا old school و boom bap واللي تحب انت. واللي برشا من بنزرت حتى موزيكتهم التو inspirée من ناحية UMG. so خليها بنزرت هي من هي بنزرت كولايه من اكثر البلايص اللي خرجوا rappeur ات بعد تونس الكبرى. معناها بعد تونس الكبرى تجي بنزرت طول، معناها في ال membre نتاع يعيشوا hip hop غاديك. صحيح. so احمد هو من العباد les fondateurs في بنزرت، ما حكي عليه حتى حد. وهو مشى لداعش 2014 وقعد جمعه بالضبط، بالزهر صاروخ خطف في البلاصة اللي هما متخبين فيه. الله يرحمه، مات، ما حكي عليه حتى حد. shout out الخوه صاحب الجيش، صحيح، shout out عائلتهم الكل، shout out ليسيم الكل، الله يرحمه. وقت اللي عملنا في المروج ال concept هذيك بدينا نصور في freestyle وات، جبنا فايبا، جبنا كوكي داتيتش، جبنا ماتسي، جبنا اش ريم، جبنا برشا عبيد، مش برشا، ماتسي، جبنا معناها كعبيد وبدينا. قصة الحكاية وقتها، وقت اللي لا محمد رسول الله، في ال période هذيك لازمني نتذكر شنو هي صار في ال période هذيك. اي، في ال période هذيك وقتها احمد وقتها معناها هو يقرا في تونس mais يروح البنزرت، معناها كي تجي par exemple عطله ولا حاجة يروح البنزرت هو في الوقت هذيك ويرجع، معناها يقرا في تونس وقتها لهنا ويرجع للاستوديو كل. من بعد جي الصيف، الصيف هذاك اللي جا فيه اللي معناها احمد مشى هز ال matériel نتاعو، هكاك نوليو ننتقلوا. بطبيعتي انا الصيف نمشي انا البنزرت بحذا الاولاد هادي بحذا احمد، معناها نبدلوا، فهمتني، الصيف وكل شيء. بطبيعته هو ما يقراش. وفي الوقت هذاك وقتها احمد حسيته بدا يتبدل كانسان، فهمت، ما عادش كيما قبل. ونعمل هكا والله غالب صارت لي مشكلة انا وقتها. هذيك هي معناها اللي صارت، اما مش برشا، معناها يمكن قعدت ما عادش قد موقف وقتها. نتذكر كي روحت ولا لا تعاود لنا البلاصة هذيك مخيبه على الاخر. رجعت لاحمد 6 شهور وقتها، كلمت احمد في التليفون، قسما بالله يا محمد، عرفتك واحد مروح وكاتب برشا ويحب يمزك وكل شيء، اول حاجة باش نعملها كيما نقولوا واحد اليوم من غدوه كلمت احمد، معناها من غدوه طول كلمت احمد. احمد ça va؟ وينك صاحبي؟ لاباس؟ في بنزرت؟ كيفاه؟ قال لي الحمد لله عليك وكل شيء. حسيته يحكي كي زين على الاخر بشويه. هيا قلت له كيفاش خويا، وين باش نجي نسجل وكل شيء. بعد ما معناها قال لي الحمد لله عليك وكل شيء، قال لي ان شاء الله يهديك بليل، ما عادش انا راني نمزك. يا احمد فاش قاعد تحكي؟ قلت له انا يدي بديت نحكي معاه بالكلام الزايد، ماني خالط عليه، انا يدي فاش يدي يمشي. قال ان شاء الله ربي يهديك بليل. شو يحكي؟ كي حكينا كي ما فهمناش بعضنا في التليفون، علق عليا. معناها كي تحكي من بعد الثورة العباد اللي بديت تعمل في ال mouvement و UMG بالرسمي انسان معناها calibre بالحق. هذاك كان قعد معناها الله يرحمه كان زاد يعمل وما حكي عليه حتى حد. معناها شوف حتى الميديا ما عملوش recherche، معناها يحكيوا على منزل بورقيبة وكل شيء، ماهيش منزل بورقيبة اللي بدات الراب في الولاية بنزرت. ولاية بنزرت، معناها نحكي ال centre نتاع بنزرت، غادي بدا ال hip hop، معناها ال culture بدات غادي، ومن بعد inspiré منها منزل بورقيبة وماطر وشارات البلايص الكل، شارات منزل بورقيبه، شارات الماطر، شارات لاي ولاية في تونس. معناها juste نحكيو على ال hip hop، معناها وانسان معناها كان عطاه برشا، beatmaker من اكسح ما عندنا في تونس في ال son، معناها l'ACM كلين تيتوات الكل خدمهم لهم، les collabs اللي صار، وبرشا artiste وات من تونس خدموا معاه، نسميهم لك الكل، معناها بيمات، شارات، ديدزي، رابريت زاد اللي كانوا في ال ACM، حاجة مش normale. هكا صاحبي هذا. و déjà هما في بالي اللي جابوا تقشيره معناها. تقشير بعد كي مات الله يرحمه UMG، واحد membre rappeur من ال ACM Clan، هو اخر membre من ال ACM Clan. ACM Clan معناها هو اسم، معناها اللي هو عملوا UMG، الاسم نتاع ال groupe هذا، ال A anti، A ال C anti، وال C commercial، ال C commercial، وال ACM، وال M music ولا movement، music anti commercial music. صحيح، من الاسم تفهم معناها شنو الحكاية بالضبط. ومن بعديك كي مات سمعنا بيه، معناها العباد كل مات الله يرحمه. الله يرحمه. sinon جثته ما رجعتش لتونس، على خاطر قلت لك اختف معناها صاروخ وهو هما هاربين دخلوا ال bâtiment، ال groupe اللي هو معاهم بالزهر نتاعو، معناها هو مازال كي وصل غاديك، فهمتني، اللي استقبلوه هاربين معناها من القصف وكل شيء، دخلوا underground تحت bâtiment، ال bâtiment هذيك اختف فيها صاروخ بالزهر، هبطت الكلها، معناها حتى الجثث نتاعهم ما فماش، الله اعلم، الله يرحمه. ما عنديش معناها حتى دارهم بعد ما صار الموضوع، الله يرحمه، ما عادش contact معهم كل شيء. يجي ال membre اللي هو اخر membre دخل في ال ACM Clan، اللي هو بوف الوتي، بوف شارة البوف، في كندا تو يعيش سيف، هو اللي كمل معناها الحكايه، عمل الاستوديو سماه Gzez Prod. مع اسلام. كمل اللي بدا مع احمد. ووقتها Bad Boy حلو، ما هذي عباد ما يعرفوش Bad Boy حلو، من وقتها بدا يخدم في الموسيقى، مش من توا، معناها من Gzez Prod. عيط له بوفالوتي، عيط له تقشيره ولايا وش اسمه Bad Boy حلو وكعبات اخرين نسيتهم، فما لكعي، فهمتني، هذوما الكل من بعد جاو، هذوما الكل قبل ما يجيو جماعة منزل بورقيبة من اصل، فهمتني، شراوت ليهم الكل، شراوت العباد الكل معناها. شنو هي رايك في الراب التونسي اليوم؟ الراب التونسي اليوم كيما باش قالت العباد الكل، مانيش باش نزيد حاجة كبيرة في اللي قالوه les rappeurs اللي طلعوا الكلهم، معناها اللي هو داخل في حيط واللي اما المشكله، الفرق ما بيناتي انا و les rappeurs الاخرين اللي حكاوها، انه ال rappeurs الاخرين قاعدين يحكيوا على ال facts وعلى الوقائع اللي قاعدة تصير، ما همش قاعدين يشوفونا في حل. انا جيت لهنا باش نقول لكم الحل راهو في les rappeurs وفي ال communauté نتاع الراب. اذا كانت تتصلح ال communauté هذه ويجيو الكبارات فيها ولا كالعباد بالرسمي اللي بمخاخها واللي قاعدة لتوا الى تخدم في الموسيقى، ويجيو ويجتمعوا الكل، اللي impossible تصير من ال hate والكره، على طاولة كيما لهنا، ويجيو معناها 20 membres من العباد اللي في l'industrie، من العباد اللي في ال underground، اللي يعملوا في views وكذا، يجيو نشوفوا حل رواحنا، نكبروا ال communauté، ندخلوا نردوها، نغلبوا الميديا باش نردوها communauté نتاع hip hop. تعرفش كيف انتم مكبشين في الرابرات، او باش نردوها hip hop الحكايه، باش تولي groupe ات نتاع danse و graffiti مع راب وكل شيء، وباش تولي فيها معناها génération جديدة والكبيره، حتى كالمخضرم في الشارع اللي يضرب على جيتاره في Rue de Marseille تو نجيبوا في ال culture هنا يدخل هذاك، وحاربوا توا معناها génération كامله. par exemple نعطيك حل، نعطيك 1500 حل، هما ذوما يجيك ويحكي لك والله العظيم ما عادش فما فلوس وما عادش فما showcases. كل يوم كانوا معناها ماش معناها عبارة ناس نتفرج في 6 9 تيكاشي و اسمه دريك وكالعباد اللي عندها ملايين، 50 سنت يحل في المال نتاعو ملايين بالدولار، عبارة نتفرج فيهم هذوم قاعدين يحكيوا ولا ما عادش فما خدم، كل هما كانوا، فهمتني ولا لا، في ديارهم عندهم الماكينات اللي تحسب الفلوس. تتقاعد يا صاحبي، شوف حل لحياتك، راهو اللي تشوفوا فيه هذاك كليك راهو باراتان، راهو الاغلبية نتاع les artistes تشوفوا فيهم معناها تو يعملوا في views كم كل، راهم يعيشوا صاحبي معناها عرفتك شادين في كذا، اللي عنده خيط مكبش فيه وكذا، سبحان الله، حتى ربي معناها بعاد عليه، سبحان الله، معناها كي يخرج الصباح ما يقولش يا ربي العمل عليك وتحب ما فيهاش مشاكل ال mouvement هكا، كي يخرج الصباح ما يتمناش لروحه الخير، خلي باش يتمناه لخوه. تفهمني انت يا خويا، يرحم والديك، راهو ال hip hop ماهوش كره، حب، love. Respect. راني انا تشوفوا فيا l'ego trip نتاعي par exemple تحسوا فيه برشا hate، اما انا هكاك على خاطر هما هكاك في تونس لهنا. قلت لك، نعاودها لك: I want peace but nobody want peace. تحبوني انا peace هكا هاو، معناها حاجة هي ماهيش صحيحة، ما لا غالب، حكمت هكاك في تونس، خاطر راب متونس، هذا mouvement متونسة، ماهيش mouvement hip hop. ال hip hop فيه rules، rules ماناش نحنا، ماهيش نتاعنا، rules ماهيش نتاع تونس. مش على خاطر تونس دولة إسلامية، أما على خاطر العباد فاهمة ال hip hop بالغلط tout simplement معناها، ولا بسم الله والله. باهي. شيء وقف الراس يا خويا. Est-ce que Killa MC rappeur نتاع des beefs و des clashs؟ خاطر العبيد، الاغلبية نتاع ال fans معناها والعبيد عرفوني انا وقت اللي دخلت في ال beef مع كاستر وعلي في beef، عرفوني وقتها معناها مش معناها كال community نتاع ال centre-ville، خاطر وقتها يعرفوني كان ال community نتاع ال hip hop اللي في ال centre-ville في ال période هذيك في 2011. وقتاش معناها بدينا نخرجوا للعباد، انا وكاستر وانا والزملاء وامباير والقمح والدب وفايبا وكاتيبون وتريل جانج وكا بي بي ا وبرشا وقتها جروبيت. وقتاش بديت صحيت، والجانجستا وونتد وال groupe نتاع منوبه ايمينو مع وقتها مع سبوي وحسيلو. وقتاش العباد هذيك الكوليكا، هذيك ال community نتاع ال hip hop. اما كي صار ال beef هذاك، وقتها العباد الكليكا معناها زاد كبرت وعرفت بال beef هذاك، ولاو يعرف يغزوا لي انا معناها rappeur نتاع beef. انا نحب نقول اللي بعد الثورة جات عباد عرفت باللي mots clés اللي يحكيو بها توا رابوريت، ومن بعديك ورثوها ال fans. وقت اللي انا نحب نقول و impossible يجي واحد يحكي معايا في المواضيع هذيا. بعد الثورة في 2011 نحن جينا وقلنا للعباد فما حاجة في الراب اسمها punchline. شنو معناها كي punchline؟ Punchline معناها barre فيه شلبوق، punch هي جاي من punch بطبيعتها. في بيفات، في ego trip تستعمل punchlines. رجع اسمع، فما العباد اللي خلقت ال punchlines وكل بدات من ال hip hop، من هيرك ومن دي جي الاول هذاك، بدا ال hip hop من غادي. اما الحكاية هذه البيفات صارت، وراهو صار beef في نيويورك، راهو فيه كذا، راهو فيه ناز، راهو فيه البيجي سمول، راهو كذا. نحن جينا بدينا نحكيو، انا membre من العباد اللي جيت، ما نقولش انا وحدي، انا جيت العباد من العباد اللي جيت وقلت لهم فما حاجة في الراب، في ال élément تاع الراب اسمها ego trip. العباد هما ما همش فاهمين انه وقتاش من بعد ولاو يفرقوا العباد ما بين l'ego trip وال diss معناها، فهمتني؟ ساعات تسمع بيران في titre ego trip اما تحسه diss معناها، ما هو ego trip. جينا قلنا l'ego trip هو اللي يخلي الانسان يعرف بال style نتاعو والتكنيك نتاعو وال flow نتاعو والبيران نتاعو، الحاجة اللي تخليك تظهر. خاطر قبل ما يعرفوك عامة الشعب لازم تعرفك ال community نتاع الراب اللي يسمعوا راب. كي يسمعوك في ال l'ego trip يعرفوا انت شنو قادر باش تعمل ولا ليه، خاطر القوة غادي في l'ego في الراب. هذاك هو l'élément rap في l'ego trip. من l'ego جي diss تقعد ديما في ال culture، فهمت توا شنيا؟ so يقولوا لك كيلا rappeur نتاع بيفات، لي انا rappeur ego trip، mais ال beef يصير كي يصير concurrence بينك وما بين rappeur واحد اخر، وقتها يصير ال diss. اما هذاك يتسمى ego trip، مش اي track نهبطوا انا ايجو. وبالطبيعه كان انتوما معناها، كان هما معناها يحبوا يغطيوها، ما فماش rappeur تعرف في تونس وذهب الا بال ego trip نتاعو. ابداها من سمارة، العلي، الكاسترو، ما فماش rappeur في تونس تعرف وذهب وقالوا الا بال style نتاعو، بال l'ego نتاعو. معناها اي rappeur ذهب ومن بعد هو خذا الواي نتاعو في الخدمة نتاعو، كيفاش معناها كمل خدمته، هذيك حكاية اخرى. اما هو بدا بال l'ego ولا انا غلط؟ Normalement واضحة الحكاية للعباد اللي تفهم معناها وكاها. العباد اللي ما تفهمش معناها باش تقعد باش تدخل معاك في مواضيع، par exemple انا كي تو بديت نحكي تو باش كل واحد باش يلقى لك سبه معناها، ولا باش يلقى لك حجه، ولا بيجي باش يحكي لك بلال اللي هو انا كتاريخه في الحياة ولا المشاكل اللي عملهم في حياته. احكيو معايا hip hop، احكيو معايا hip hop، احكيو معايا culture، نفسرك. OK باهي، انا انسان négatif وانا انسان نعمل في المشاكل وانا انسان مارك حبوسات وانا اللي تحبوا انتم الكل. انا نحكي معاكم تو باش تنقذوها ال culture، خاطر انتم في بالكم الحكاية باش توقف سماء وعليه، هذيك juste البداية الاولاد. خذوها من عندي انا، قسما بالله ما زلتوا ما شفتوا حتى شيء، والله ما مش فاهمين شيء. Les artistes ما همش يوريو في ال hip hop العباد. شفت شي واحد par exemple عمل لك كليب هكايا جاب فيه بيبويات هكايا. ولا je fier باش تعمل في جرافيتي في الترانية تكيه، معناها مشي حتى العباد هذوك يحبوا ال support. راهو الدي جيات اللي يخدموا في تونس كان اللي يخدموا شوية تكنو، شوية drum and bass، وشوية كان يخدموا فكا توا l'événement اللي يعملوا فيهم تاع rave وكل، معناها déjà ما عادش فما منهم، قليل ما تسمع فازات هذوك. هما الدي جيات يخدموا بال saisonات، ولا في الشتاء تلقى واحد مكبش بيديه وساقيه ياخذ في 100,000 وكعبتين بيره، معناها يخدم في بو وانت في بالك واو. هذه تعب العباد اللي تعمل في ال hip hop في تونس. جماعة الجرافيتي ما عادش فما، كانت قبل événement ات وين ندور نسمع، تكلمني ميلو تقول لي كيلا يجا فما événement، خاطر نتبع برشا. انا راني انسان تبع événement ات على الاخر، مانيش لهي بالراب كهو، mais هذايا باش تقعد نحكي لهم انا في المواضيع هذايا. يجا فما événement graffiti تلقاني في المنزه six، تلقاني تك فما événement في كذا، فما événement تاع b-boying، بطبيعتي انا كنت b-boy نحب برشا، événement في دار الثقافة نتاع danse debout تك تلقاني موجود. تو ما عادش فما حتى شيء، خذيو كبوت العباد هذوك في جوة ال rappeur ات، في جوة اللي تطلعوا فيهم انتم وتشهروا فيهم، وما كعبلين ماهمش فاهمين حتى شيء. so فما برشا حلول، يجيو نلقاو حلول يا صاحبي، يجيو نخدموا ال hip hop، يجيو بالرسمي نرتقيو باللغة ذي كيما ارتقاو به في امريكا وفي l'Europe. وعملت تحبوا على الفلوس، العباد كي عملته صحيح عملوا منه المليارات. يا اخي تقارن انت في rappeur الفلوس اللي في ال compte نتاعو، اكثر rappeur يعمل فلوس في تونس، بالفلوس اللي يعملوا فيها العباد البرا. علاش؟ خاطر عباد ذكيين وعارفين فاش يعملوا. علاش قلت لك hip and hop؟ تبدا عندك knowledge باش تعملها صحيحه. تي قلت لك اكثر زوز rappeur ات ما شاء الله اللي كانوا يعملوا ربي يزيدهم في الفلوس، الزوز كلاهم قص معناها، ومازالوا زاد يتسميو في اوج العطاء نتاعهم. يا اخي سماء وعلاء ومعناها قاعدين يعطيو في musique industrie، ولا انا غلط؟ رزينا على الاخر heavy، جاوهم معناها كلاهم قص وهما مازالوا يعطيو، مش normal. وحتى الى يومنا هذا هو بالحسن اسمه سمايا عنده توا ربي يفرج عليه اكثر من 9 شهور ولا 9 شهور موقف، وحتى حد التوا ما طلع معناها ولا ظهر حتى بشعرتين، ما كان اللي كانوا معناها فهمني ولا اللي جايبينها معناها يعملوا فلوس كل حتى شعرتين كيف دخلوا في بلاصة سما الجمله، وعنده 9 شهور معناها. يا اخي تحبوا تغطيوا عين الشمس بالغربال. علاش صار ال beef بينك انت وكاسترو اي؟ انا وكاسترو علي وال beef جاي تو برشا fan ات نتاع كاسترو علي باش يجيو contre ي، اما باش نحكي الحقيقه. كان فيهم واحد باهي علي، ان شاء الله ربي يفرج عليه. علي كانسان عرفته كصاحب يعني بالرسمي انسان مريقل على الاخر على الاخر، وراجل ومحليه على الاخر. ولد بلاد. كلمتين كانسان معناه كنت اقرب العالم من كاسترو، على خاطر عليه انا ويه نتفاهموا في الموسيقى وفي ال knowledge، وكي نقعدوا في قهوه، كان نقعدوا انا وعليه نحكيو تلقاني يحط لي ال kit، عطى kit وقهوة من بيناتنا اكسبريس في قهوة اللوع ولا في قهوة دالي، فهمت كيف؟ وكالدور نتاع القهوه، اما تلقاني انا اسمع الموسيقى هذيا، اسمع ال groupe هذيا من l'A$AP Mob، يحكيو توا على l'A$AP Mob. ويجا وقتها عليه وانا بدينا نسمعوا في groupe ات trap، وانا ال groupe ات trap في وقت طلع ال trap في امريكا، اول ما طلع Bones، Suicide Boys، A$AP Mob، في الوقت Flatbush Zombies، وقت بدا يطلع ال trap. هو قبل ال trap كان Dirty South. Dirty South و 36 مافيا اللي inspiré منهم A$AP Rocky والكل وجد ملي كان South هذاك ولا من بعد اسمه trap، معناها خذاه A$AP Rocky و Bones، خذاه وكال inspiré من 36 مافيا وعملوا trap جديد، مشاوه ب streetwear جديد، برشا مواضيع. وبديت وقتها عالي محلب بالموضوع هذاك، وانا محلب وال Trill Gang محلبين وقتها. شرات ال Trill Gang كل tracks. بالرسمي زياد، surtout زياد برجولية. شرات ال tracks بالرغم معناها في الحياة، اما برجولية معناها نقولوا الحقيقة هذاك من العباد. بخلي وكهو. بخلي، وفما برشا عباد في بالهم ايمينو اول انسان عمل new school في تونس، mais هو tracks. اول زوز عملوا new school وخدموا بال auto-tune هما Lavi Gang. Lavi Gang هو زياد تراكس ومعاه اللينكو. يا يرحم والديك، c'est ça. معناها للتاريخ معناها. تراكس موجود للتاريخ. تراكس من العباد بالرسمي ال underrated هذاك hip hop par exemple، وتعلمت منه. انا اسمع، قال لي كي لا يجي واحد في ال old school فما عباد underrated زاد تعمل في موزيكا هكا. جيت مديت وذنايا لتراكس وقتها، تراكس والشله هذيك معناها، وانيس القحاف skateur، ويا حسن نسيتهم الاولاد الكل باش ما نقعدش نسمي. BGB. BGB، ربي يذكره بالخير البرا. معناها وقتها معناها بديت نسمع معاهم، وقتها طالع برشا T-Pain وكاليشا دريدات نتاع نيو اورلينز، ومن بعديك جات ال Cash Money و Lil Wayne وبرشا مواضيع حاسيلهم نتاع موزيكا culture، فهمتني. لا محمد رسول الله، جبدني هذه على البي وقتها. في الوقت هذاك كنا نتلموا كل، وانا مازلت كي روحت وقتها توقفت على الزتله، مازلت كي روحت وكل، والعباد الكل يحكيوا لي اللي فما groupe اسمهم زملاء في ال centre-ville، وراهم عاملين برشا مشاكل مع برشا عباد وداخلين في beef مع بالحسن Empire ومطيشين لغة اسمهم الدبو وقت هذوما ال groupe ات اللي في centre-ville، ومشاكل مع نقمح وندري شنيا و bla bla bla. وانا وقتها ما نعرفهمش. واتيت كلمني زوفري، تقابلت معاهم اول مره، les membres الكل مع بعضهم جاو، تقابلت معاهم في لافايت في راديو شعبي وقتها association، وتقابلنا وعملنا موزيكا وسجلنا. وقتها في النهار هذاك اللي تقابلنا فيه اول مره، زوفري قال لي انا ماشيين للاستوديو في شارع كارتاج. مادام قعدنا حكينا برشا في الاستوديو، تعرفت على les membres الكل وقالوا لي كيلا مادامنا نحن ماشيين للاستوديو، عملنا freestyle وات، قعدنا نرابي وكل، نمشيو لشارع كارتاج بلاش حس الاستوديو نتاعهم نسجلوا غاديك. OK، مشينا تك انتقلنا لشارع كارتاج بالوقت من لافايت، الزملاء الكل وانا مشينا سجلنا track الشله، وزاد عليه اي اللي قال لي نكملوا نسجلوا track انا وياك وحدنا، خاطر هو في النهار هذاك مازالوا يمكن جمعه ولا هي 5 ايام ويسافر لقطر. قال لي نكملوا track واحد اخر انا وياك. كملنا track انا وياه واحد اخر، ما لقيناش حل في ال refrain يا اخي، جاب مشينا refrain هكا chanté. كملنا، سلمت عليهم الكل، مشيت انا على روحي، مشيو على رواحهم. قعدت في النهارين هذوك نتقابل انا وزوفري وبلاكتي وجابامان وكاسترو. علي حضر في روحه ماشي، علي سافر هكايا لقطر، وانا نعمل هكايا نتوقف على الزتلة. هو كيما نقولوا سافر اليوم لقطر، انا بعدها ب3 ايام طحت على الزتلة. مرة أخرى معاه. مرة أخرى تونس توقفت على الزتلة. مشيت أنا توقفت، قعدت موقف عام، روحت بعد عام. اما عليه روح قبلي انا ب4 شهور من قطر. هو عمل المشكلة في قطر، الله اعلم وقت نسيت الحكاية شنو. هبطت لتونس باش يعمل موزيكا، قال ça y est توا مشيت معناها شفت معناها مواضيع البرا. déjà قبل ما يروح من قطر نحكيو قبل ما نتوقف انا، يقول لي معناها راني خدام نخدم معناها وكل شيء وكذا وكذا. نحكيو شوية على الموزيكا، كان تحسوا معناها مش مرتاح برشا في البلاصة والخدمة وكل شيء، ويحب يعمل موزيكا معناها. كي صارت المشكلة هذيك رجع لتونس موزيكا، معناها ما فما حتى حل، عرفت، تحط قدام امر الواقع. مشيت جربت حظي معناها في فهمت، نلقى الحكاية ماهيش هي. OK، عملت مشكله، جيت لتونس. توا باش نعمل في تونس؟ رجعت للبلاد اللي انا ما نحبهاش. الحل الوحيد موزيكا. مشى بدا يعمل في الموزيكا. وقتها خرجوا حين ميسرة وخرجوا بدا وقتها يهبطوا وانا موقف. هبطوا track الشلة وقتها نتاعي انا وياهم، وعملوا لي shout out، shout out للزملاء الكل. بالحق هما العباد الوحيدين وقت اللي توقفت هما اكثر عباد تكلموا عليا، و shout out الدب وقتها زاد تكلموا عليا شويه، كوكي داتيتش، القمح كيف كيف، كاتيبون الكل معناها وقفوا معايا في الاتحاد هذيك الاولانيه. كي واحد نلقى الزملاء داخلين في مشاكل مع بالحسن Empire، مع برشا، فهمتني، والعباد الكل قلقين عليهم. وانا بالطبيعة automatiquement كي واحد نلقى الزملاء هما معناها العباد اللي بالرسمي وقفوا معايا وانا موقف، فهمت، وهما العباد كل في concert يطلعوا يعملوا graffiti Free Killa MC، يتكلموا عليا في التراكات الكل، لا معناها ما فماش حتى حد فيهم. ونلقى العباد كل كنت حبيت نقول معناها لاصحابي الاخرين معناها شبيكم يا اخي مع الزملاء وكذا؟ يجا كيلا شوف مهبط لي track يسب فيا، الاخر هاو يرمي عليه في المعنى. المشكلة شنو؟ انه في الوقت هذاك كسروا عليه يعملوا في rap ego trip، وقاعدين داخلين في concurrence مع عباد وحاسين رواحهم هما يرابيو خير منهم، ويجيو معناها، فهمت، وحتى حد معناها ما مش حتى حد بي. OK، باش نقول انت دخلت في ال beef هكاك وسبيتهم، لا، انا رجعنا نتقابلوا انا والزملاء، مسجلين برشا titres، مش برشا، مسجلين ثلاثة ولا اربع تراكات وقتها مع الزملاء. انا دوب ما واحد وقتها في عند حمزة ساتون في المنار، وبدينا نخدموا. عندي track انا وعلي وكسر باش نسجلوه، حكيت فيه انا وايالي باش نعملوه new school وباش نعملوا قلبه وكذا. حسيلو فما بدينا معناها ندخل موزيكا. روحت انا، وبطبيعتي انا دخلوني طول في الزملاء family، déjà حبوني نكون معناها من الزملاء family وحكيوا معايا في الموضوع، وقلت انا برجولية خليني معناها ديجر كيما نقولوا، اني عندي معناها culture وعندي معناها نحن معناها fam نخدموا مع بعضنا، اما انا راني مانيش زملاء، انا راني ديجر. وهذا باش نقولها لبرشا فانات ولا برشا عباد اللي يحبوا يقولوا لي انا من الزملاء، انا مانيش من الزملاء mais family كنا، فهمتني. بدينا نخدموا نسجلوا، بالحسن Empire داخل في beef مع كاسترو track track، علاء وكاسترو يطيشوا في برشا لغه، لبرشا rappeur ات يحبوا يدخلوا في diss ات معناها ويوريو معناها l'ego trip نتاعهم وكل. العباد الكل هكا مهلوسه منهم، خاطر هما في الوقت هذاك معناها نقولوها بصراحة في العام نتاعهم معناها جابوا style وخدمه لتونس و punches وبرشا مواضيع معناها، وعملوا culture مش normal زاد، خدموا ال culture على الاخر. معناها ريت كي بداو عملوا بالرسمي culture hip hop، الحاجة اللي توا ما فماش جملة معناها مفقوده، حتى حد ما دخل معاهم في beef، وتحس العباد خايفين منهم بصراحة les artistes rappeur ات في الوقت هذاك، خاطر هما مطيشين برشا كلام برشا rappeur ات. وقتاش دخلت انا وصارت المشكلة بين انا وكاسترو وعلاء، هذا ما يعرف حتى حد. هبط سي علاء track اسمه Like Me، ونحن صحاب يومين نتقابل في القهاوي، يومين نقحفوا مع بعضنا لليل، وهو في المنار هزيني الحمزة ساتون، وهو ماشي نسلكوا من ماشي البحري، وهو في centre ville، وهو ندري شنو 200 ألف موضوع. انت تعرف محمد الخبيب قبل centre ville كيفاش كانت. ونحن يوميا مع بعضنا ماشيين جايين، ودا قهوة دالي وزوفري وجابامين وبامبوتشا وبلاك تي وكهلانزي وبرشا. وقتها كانوا دروم معناها كانت groupe كبيرة وكلهم وكلنا اصحاب معناها كلها ولاد centre ville. المهم وانت حاضر محمد، ماك معانا في المواضيع هذه كل ولا انا غلط؟ حاضر لي الجولة، ماكش حاضر؟ ماك حاضر خويا. به لا لا لا، محمد رسول الله هبط titre Like Me علي. في ال track هذاك كي جيت انا نسمع فيه قال انت والاستاذ الشاذ في الكوبليه الثاني، انت والاستاذ الشاذ. اسمع ركز معايا، هما وقتها يكلاشيو في العباد الكل وحتى حد ما يحب يرجع له. انا والاستاذ الشاذ، هذايا الاستاذ كوكي the teacher هو الاستاذ. mais هو علاش قال شو؟ انا كيفاش معناها فسرتها وهي طلعت صحيحه. علاش الشاذ هو قال؟ هو كوكي ما هو الشاذ، mais بانه كوكي وقتها في ال community نتاع ال hip hop هو اكبر واحد فينا، وبالطبيعه معناها اللي يحكي معاهم كوكي الكل اصغر منه معناها. وكوكي كانسان، اي انسان يجيه يحب يخدم ولا يقصده يلقى كيكا كيما يجي، خاطر كانت ال community فيها اولاد وبنات، فكقاوة اللوح ولا استاذ يجيو زاد بنات يحبوه كوكي، يحبوا يعملوا جرافيتي، يحبوا يعملوا hip hop وكله. عمل هكا قال لك الاستاذ الشاذ. واضح لهنا؟ معناها انت diss يت كوكي، واضحة وقتها شكون الاستاذ الوحيد اللي AKA the teacher هو كوكي. بالفاشا عندي انا وقلت انت والاستاذ الشاذ، انت شكون؟ نحن وقتها وكوكي عاملين groupe اسمه فلو ديكس و déjà قاعدين نهبطوا في track ات، ونحن عاملين groupe زوز من الناس. انت كي قلت انت والاستاذ الشاذ معناها تحكي عليا انا وكوكي، معناها انت diss يتني، قصدني في diss indirectement ونحن نتقابلوا. هما اللي بداو باهي. انا قبل ما نبدا في ال diss، ما هو يحكي لك قال لك نحن ولاد شارع ولاد حومه، تجي تحكي معايا طول قبل ما تعمل معايا diss. كلمت عليه، تقابلت انا وياه، لا اله الا الله محمد رسول الله. قابلته هو كسر قدام قهوة الحمراء وقت نذكرها قدام سنترال بارك، وقلت له عليه يا اخي، جبدت عليه وحده، قلت له بالله لحظة حاجتي بيك. جبدت عليه، حكيت مع واحد، قلت له يا اخي انت مهبط titre البارح ولا البارح اسمه Like Me، قلت انت والاستاذ الشاذ، في شكون تقصد انت؟ ما شوك طلع ما يعجبني فيه هذه، ما قاليش معناها ماهيش على كوكي، قال لي صحيح راهو على كوكي، اما انت هذيك ماهيش عليك انت، كي الحكاية هذه موضوع قبل ما تروح انت من الدب، اما راهي على فلان. لا علينا فيه فلان شكون تنقول لكم بعد واحد شكون، على خاطر فلان كان يخدم هو كوكي في ال période اللي انا موقف فيها وانا لا علينا باهي. لا لا محمد رسول الله. قلت له صاحبي انا حسبتها معاه هكا الحساب الاخر، قلت له ليه خويا، انا وكوكي عاملين groupe ماهوش هو فلان، وانت قلتها توا، معني علاش ما قلتهاش في الوقت هذاك قبل ما نروح انا؟ وقلت له مريقل خويا، ما حابينش ماهيش هكا بتاع باش تقعد تحكي برشا، ونحن كاصحاب وقتها و respect وكل. قلت له مريقل خويا، وعملت روحي معناها مانيش لهنا. من بعديك تلكشت على كاستر طول، معناها اول موضوع تلكشت عليه تعاركت انا وكاستر طول. قلت له باش تمشي diss ات تو باش ما ندخلوش فك المواضيع نتاع الشارع وحوم وكل، راني باش نسبك انت خاطرك ماكش راجل. قال لي normal، سبني نسبك، تمشي موزيكا تمشي موزيكا. هكا بالضبط بنزاهه خويا، قسما بالله يا محمد سرحت على روحي وقتها. زوفري وجابامان يحضروا في دخله الباردو بويز في مورينيك، كاين local كبيرة كيما الدب وكل شيء، يحضروا في دخله ونحن نمشيو نسهروا معاهم في الليل كل يوم غاديك، انا وكاسترو عليه والزملاء الكل وكل مع كباردو بويز وكل. صار غاديك الموضوع حكيناه، سرحت انا على روحي، ساعة هو على روحه، وهبط انا track الدهليز وقتها audio، رجع لي هو بعصافر جنة، عملت انا ال clash back volume 1 وسرحت الحكاية وفات وقت اللي يمكن بعد 9 شهور توقفت انا مرة أخرى. على غالب كانت حياتي داخله في حياة، كانت برشا مشاكل. ورجعتوا. ما كنتش لاهي بالموسيقى، نعم. ورجعتوا جاوكم به. آه لا، محمد رسول الله، ما تقابلناش انا وكاسترو. اما بالنسبة لي انا حكيتها زاد قبل، قلت انا راني جوي باهي، معناها ما وصلتش انا وكاسترو قد ضربنا ولا تعاركنا. OK، تسبت امات بعضنا في الواحد، كيما انا كيما هو. مشيت راب، العباد قالوا راهو كاسترو رابح وكيلا خاسر. OK، هي معناها game، que ce soit انا ربحت ولا خسرت، انا فرحان. هي مشيت beef نتاع راب، طلعوا فيها تراكات، معناها كانوا هما باش يحكيوا معناها لا كاسترو ولا عليه. واحد عمل عليه 7 Days والاخر عمل عليه ماذا فكر، ودخل في ال Crow and Crows هذاك، ومازال يتعيش لي في البيران، وانا كيف كيف من داموس تعديت للبين. معناها تو برشا، معناها طلعت فيه ريسيت الغفران، طلع فيه 7 Days mixtape، Black December نتاعي انا كلاشيت باك titre انا ورادي. يا اخي هما ما يعرفوش زاد حكاية اخرى، titre ريسيت الغفران كيفاش هبط، خاطر titre هذا العباد الكل تحبه، وساعات كي نهبط track في الكومنتات الفانات نتاع كاستر يقولوا لي ريسيت الغفران و bla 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 bla. هذيك الحكاية اني انا وقتها كي روحت وكل شيء، زاد في نفس الوقت متفاهم انا ورادي عنا برشا باش نعملوا track مع بعضنا، ما واتيتش على المشاكل اللي صاروا لي. مشيت انا كي رجعت دخلت في beef انا وكاسترو عليه. في الوقت هذاك عاودت رجعت نحكي انا ورادي، هيا كيفاش هيا كيفاش؟ قال لي اني شريت matériel، طلع لي سوسة الليلة ولا غدوه. من غدوه تك دبرت كوب فوف الى حي الرياض، طلعنا لدار ايمن. شررت للرادي، بالرغم اللي معناها في الموسيقى تو معناها حكيت انا، قلت لي انا ما عادش نتفاهم انا في الموسيقى، هذاك حقي، معناها خاطر رادي نعرفه راديكالي، اما نحكي كل واحد ياخذ حقه. يرحم والديه، معناها انسان معناها كرادي كما تعرفوا رادي قبل في 2015. تك طلعنا تك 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 سبينا ال track نتاعنا. في الوقت هذاك هو يسجل في دارو، عنده ال matériel ويبعث لي يالسي، كنت تتذكر يميكسيل يالسي. قال لي بايا توا كملناه، بايا خلينا نبعث اليالسي ونهبطوه، sinon ال track هذاك فيه diss الكاسترو عليه. وقتها نحن معناها في رادي شنو عمل؟ كي شافني وحدي في ال diss، ما فما حتى حد معايا، كاسترو عليه contre انا وحدي، حتى حد ساعة في تونس في ال community نتاع الراب وبما فيهم ال Flow Diggaz ال membre الاخر ما دخل معايا في ال diss، باش تفهم معناها مش على خاطر ما ينجموش يدخلوا في ديسات كيما هكا في الوقت، يحس هاي الحقيقة ما يحبوش يقول مش تدخل مع بلال يهنتلني كاستر ولا علي، وين صاحبي تسب السم، معناها rap hip hop هذايا، ما تحكي لي حتى موضوع، فاهم؟ انا قال غادي من غادي خاطر hip hop في الوقت هذاك غار على كيلة. قال لي اطلع باش نعملوا track. طلعت سبينا punchline killers، وقال لي باش نبعثوا لي السيت، تبعثوا لي يالسي ميكسي. شاوت لي يالسي، اما في الوقت هذاك يالسي وقتها هو اللي ميكسي في التراكات نتاع كاسترو علي اللي هبطوهم في اللي انا ديسيت. يا ودي انا يالسي يا حنبوك هيتهم لي في ال flash disk، نهبط انا لتونس تو نتصرف شكون يميكسيهم. قسما بالله يا ربي قالوا يميكسي، خاطر هو زاد وقتها يبعث يالسي، وقتها يالسي ميكسي، شاوت اليالسي للزمر الكاسترو عليه ويميكسي الرادي في نفس الوقت، هما يسجلوا يبعثوا له. قال لي OK، تك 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 flash disk، تك مدلي تك. سهرنا، عملنا دور، عملنا قهوة في تك، واحد بال track طول. مشيت طول كونتاكتيت قال لي وقتها، قال لي يسكن في المنزه، نتعدى طول centre عاده، تقابلت انا وقتها في centre عاده. تفضل الامانة اخويا. مشي تك هز ال titre ميكسي، بعثوا لي من غدوه شراوة القلعي في الحكاية ذي، برغم انا وياه تو ماناش متفاهمين. بعث لي message فقره في الفيسبوك وقت نتذكر هكا متاعو هي تونس وتشب فيها مع كذا وكذا وكذا وكذا، وكسمعت track كنت تحسه فد فدة مش normal على ال track، حسوا على الاخر اللي هو track punchline killers. قسما بالله ريت انا هبطت كيما نقولوا اليوم شنو في الايامات؟ 3. اليوم 4. 4. اليوم هبطت هيك punchline killers نهار الاربعاء اللي بعده الجمعة بالضبط، نجموا تشوفوه في اليوتيوب. نهار اللي هبطت انا ال punchline killers، بعدها بجمعه بالضبط في نفس النهار يهبط كاستر ريسة الغفران. ريتها الجمعة هذيك الكل قاعد يكتب فيها في ريسة الغفران على ال track نتاع punchline killers. هذه الحكاية اللي ما يحبوش يعني ما يعرفوهاش plutôt العباد. ال titre هذاك هبط في جو ال titre انا ورادي punchline killers هذا. ومن بعديك ماني في ال beef انا صارت لي مشكلة مرة اخرى. بالحق محمد انا وقتها مانيش مركز مع الموسيقى، معناها هما وقتها العباد الكل مركزين مع الموسيقى وحاطين في قلوبهم يحبوا معناها يوصلوا يعملوا حاجة في الموسيقى، وانا الموسيقى كم خلاها hip hop وعلى الجو. وقتها واحد مازال صغير، مشاكل. عاودت مرة أخرى معناها هذيك الطويلة والحمد لله ما ريت مادام حتى شيء في الآخر بالكوليكا. معناها أنا par exemple تقول لي عندك مشكلة مع كاستر ولا عليه ساعة عليه ربي يخلصوها له. قلت لكم أول ما بدينا الموضوع ده، قلت لك محمد وجو بيه كإنسان مريقل على الآخر، وفي الموسيقى مانيش أنا باش نحكي عليه زاد فين تحطه يتحط، كان تحب تحطه في التاء معناها ما عليه من العباد اللي ضربوا على خاطر talented بالرسمي، معناها مش كيف كيف كاستر مع عباد talented، معناها مش انا باش نقول هذا. فكوا بلايصهم وخدموا على رواحهم وعطاو لل hip hop برشا قبل ما يعملوا l'industrie. اما المشكلة لهنا فما برشا hate في ال mouvement محمد، فما برشا hate في ال mouvement على الاخر، نكرهوا بعض. والله انا بلال ما نشوفهاش من الرابورات، نشوفها بال entourage اللي يقعد مع الرابورات. بالطبيعة انا شو أنا عندك الميديا، عندك ال fans، فما برشا fans، خاطر عندك par exemple l'entourage نتاعك زادك، العباد اللي دايرين بيك. معناها يا اخي العباد اللي دايرين بيك هذاك معناها مدوالي بيه بوتيات، والاخر مدوالي بيه مجرمه خاطر عنده مشكلة مع فلان، والاخر مدوالي بيه عصابة كلها بالحديد والبونقاس خاطر عنده مشكلة مع شكون. ما تلقاش واحد مسلح معاه ثلاثة هكا مخضرمين، واحد beat maker هكا يدور معاه، وواحد هساك فيها بلاتينيات، والاخر كيما قبل يتعدى قدام كسترو عليه في جون جوريس، واحد هازك ال perche نتاع الميكرو، والاخر جايب carte son من عند زوف يلوج على باش يمنتج. يودي بالرسمي ما وليت توا ذيك داير لي عصابه، والاخر داير لي معاه معناها مجرمه، والاخر بوتيات، والاخر يصحب في واحد بطل في championnat في ال boxe وال championnat في ندري شنو. ما عادش تفهم شيء معناها خويا، شنو تحكي لي؟ à part الميديا، ما هو هذوك ما l'entourage باش يوصل معناها image تشوف فيها العباد الكل في الميديا، automatiquement ça y est باش تمشي الحكاية كيكا. والميديا هذوما راهو علاش غلط الاعلام على الاخر؟ خاطر الاعلام زاد ماهوش يعمل في recherche على الراب وال hip hop، ماهوش فاهم شيء، قاعد كان اي حاجة تصير، اي حاجة négative توا عاد ما هو ça y est توا تحت البقره. دكتور سكاكانا. توا على البصة يشدوا فيها تك مشكلة ما بين بوسعادة ومدري شكون، زيد عفس في الراب. سمارة طاح قال لك على المخدرات، العباد الكل قالوا يديش مدخلوا سمارة في المخدرات، صحيح يستهلك وكل شيء، مش شنو المواضيع هذه والخبيب اللي دخل فيها. عملوا كي كمل عليه ولات الحكاية ça y est معناها هذيك هي الوالدين صغارهم ولاو يفكوا لهم تسمع في غن ود بالك توا بو ولا ام يشد ولده يسمع في الراب، قسما بالله بالعادي يمدهولو التليفون وما يعيش والجمعة ما يخش من الدار. ما عادش توا ماني فاهم توا شنو نحكي. وقت اللي كانوا الوالدين يشوفوا فيها موزيكا وغدوه خير وقتها وكتيتوات اللي طلعوا، حتى كي حمزاوي وكلاي كانوا يحكيوا على الزتلة اللي تحس حكاية ترفيهية وكافون، تحس وكافون الله يرحمه rest in peace، معناها شنو شكون تجبد، معناها حتى كي يحكي في مازاتيل على الزتلة، اي نحكي اخي الزتلة العباد الكل نعرفوها الزتلة، اخي مراب هي الزتلة، تي ما كانت تكروي في تونس وهي المروك في الدورة، معناها تي نحن خلقناها هستالي في اراضينا في المغرب العربي، يا اخي جديد علينا هستالي والتكروي، وليت راب يدخل في الستالي والله لا تحشموا، فهمتني؟ وكانت كي تحكي في غنية العباد تاخوها ترفيهية ومحليها. يا اخي فما عباد يسمعوا في مزاتيل وهما معناها طبة، معناها طبة، وتسمع قسما بالله ويسمعوا في الشق شق شق، الله يرحمه rest in peace كافون بالرسمي، الله يرحمه اللي يرجعون، وهما معناها حتى الدخان ما يتكيفوش، mais غنية ترفيهية. قال هذيك ال hip hop، هذيك ال mentalité نتاع ال hip hop، مش على خاطر هو يحكي لك على المخدرات معناها هو يستعمل في المخدرات وكذا. باهي هو يحكي يستعمل في المخدرات، انت تظلم في communauté كاملة نتاع راب على خاطر انسان قاعد يروج المخدرات على الاعلام. معناها انا نحكي وينك هادي زعايم، مسؤوليتك وينك انت هادي زعايم؟ تعرف علاش انا اكثر واحد كنت هادي زعايم؟ على خاطر هو جايبها يفهم في ال culture وال hip hop، وديما يقول نسمع في الموسيقى نتاع ال nineties، وديما نسمع ويبدا يسمي في التيمان ويسمي في كابلتي وقت اللي كان مع ولاد بليد و comme quoi حاضر على l'époque هذيك ويفهم لها في ال R&B ويفهم لها في ال culture américaine في ال nineties، وهو لا علاقة معناها في ال message اللي قاعد يوصل فيها والا في ال culture اللي انت كنت تحكي عليها قبل وفي التسعينات. وش مدخلك في ال nineties انت كي انت ماكش قاعد تضرب عليها ال nineties توا؟ خاطر ال nineties هي العبرة نتاع ال hip hop، ال golden age في امريكا نتاع الموسيقى هو ال nineties، معناها مش في الراب، في الموسيقى بصفة عامه. كان مايكل اقوى مبيعات صارت في الموسيقى في البوب، مايكل جاكسون، ويتني هيوستن، ماريا كاري، شكون تحب نسميه، كلها طلعت في التسعينات. في ال metal، في الروك، بينك فلويد، نيرفانا، الميتاليكا. ما نحكيوش على راب كاو، التسعينات هو ال golden age نتاع الموسيقى في امريكا. هم مش فاهمين اللي من 2011 لتويك هذه ال golden age نتاع الموسيقى في تونس. شو ال golden age اللي عندنا؟ اول génération بعد الثوره. اللي جات وعملت راب كيفاش بدات في ال culture، وشوفها تو ال culture كيفاش ولات. معناها نحن عبارة بدينا في حاجة من قبل الثوره، فريد ليكستنخي والبولي هذيك ال track اللي عملوا بوالتي قبل ما يدخل في l'industrie 2002، pouvoir sexe وفلوس. سبيكتاكولا البوم. مستازيانو في الالبوم، مستر مصطفى زاد، عبيد عملت راب راب في وقت معناها راب كان كنا كبرنا عليهم، الموزيكات، مستر كاز نتاع خو مادو. معناها ومن بعد ساوث سكول في قفصة. فما عبيد معناها ماتت، يمينو الله يرحمه، اسمه الله يرحمه اخي يمينو، معناها شمهزو هو للعراق ولا لسوريا، واحمد شمهزو معناها العراق ولا سوريا. كيما سيي البلاد هذيا، فاهم قاعد نحكي لك؟ فما برشا مشاكل صار، اما معناها هذايا كليكا صار، ومن بعديك نوصلوا نلقاو ال mouvement نتاعنا كي تسرقت من بين يدينا، سرقت من بين يدينا. وبعد يجي ولا يجيو يمشيو تو في الراديوات وواحد يحكيو في مواضيع لا علاقة، معناها ما عادش فما خدم. والله ربي يخلص وحله سما، ربي يخلص وحله عليك، كان صاحبي وتغيظ ولا شنو يخدم لها يا خويا، يزخرج خويا تيلك حالش ما قبلوهمش في تونس، جاو في شارع حبيب بورقيبة عملوا manifestation، ما همش من تونس، قالوا لكم راكم قامعين يا توانسه، ونحن رابوريات، فهمتني ولا لا؟ العباد في الحبوسات والدنيا دخلت في حيط وال culture ماهوش فاهمينها. وخرج شي واحد وتكلم وقال يا قيس سعيد يرحم والديك شوف لنا حل معاهم. انا كانسان عطيت برشا لله يدي، كيفاش تو انتم حاطينها مع العباد اللي تعمل في المشاكل في الشارع ولا ندري شنيا ولا اللي هو ولا ما نعرفش؟ معناها قمعونا، معناها محمد قمعونا. OK، فما كعبتين كيفك كيما هذاك مازالت عندهم شوية pouvoir، عرفتك؟ مازالوا يدزوا مع الرابورات وكل ما الى متى زاد وحدهم، يد واحدة ما تصفقش يا خويا، ولا انا غالط؟ عادي جدا نهار اخر يجي يدق علينا زاد نحن الحاكم. يا قاعدين انتوما، فهمتني؟ يا برا قفلة تصير. ولا لا جاوني. ها اسمع خويا، هاو جاو، ايش عملنا نحن هنا عليه؟ خاطر ولاو معروفين كالكعبتين اللي سايي، معناها فما نو كاب من غادي، فما فلان من غادي، فما فهمتك الكعبتين اللي عندهم معناها ولاو معروفين. وقت اللي قبل برا لوج عليهم 4500 associations و studio ندير شنو، تو قعدوا كعبتين الاخرين الكل، اللي جبد روحه واللي طاح اللي سافر، قال لك خويا صايب عليا انا باش نخسر عائلتي وباش نخسر حياتي. انا نشوفها غرام، اللي يبدا ويقص مش مغروم. صحيح خويا، الغرام هو ال culture، الغرام هو ال hip hop. اذا كان انت معناها ال hip hop تعرفوا شنو هو غرام وعندك knowledge، عندك ال hip وتعمل في الهاب، تعمل في ال mouvement، قاعد زاد تاذ معني خاطرك غرام فيك الحكاية من داخل. سوق مهما يصير كان خريتها تو نقعد وحدي PC في الدار ولا بتليفون، المهم راني نعمل في الحكاية هذيك اللي نحبها، خاطر هي الغرام هو ال base. فما عباد مش غرام، فما عباد دخلت له على الفلوس، فما عباد ترابات ما كانتش ترابي ودخلوا للراب وتعلموه بالسيف الراب باش يحبوا يعملوا فلوس. تقعد ديما مشكلتهم فلوس، وقت اللي حتى البطال اللي خارج من دارهم الصباح ماشي للقهوة باش يقعد يقعد فيها، حتى ذاك خارج من دارهم الصباح ماشي باش يعمل فلوس. هاو بطال وماشي القهوه، راهو مشي قعد في القهوة هذيك باش يعمل فلوس. راهو اي انسان خارج من دارهم الصباح، que ce soit متوكل على ربي ولا ماشي لبلاصه اخرى، راهو ماشي باش يعمل فلوس. معناها ما عادش تقولون هذيك رزق بيد ربي. فما عندنا مشاكل في ال community، حتى معناها برشا مواضيع. وان شاء الله خويا نحن هانا نحكي، وهانا مازال مادام واحد مازال معناها فيه نفس والحكاية ذيك بالرسمي غير قاعد يتكلم، ونشوف ان شاء الله شنو باش يجرى معناها. نصيحة تعطيها ال rappeur جديد يحب يدخل ال game؟ واحد جديد يدخل ال game، اول حاجة الغرام. والله ذكرتني فيها، الحكاية ذي مهمة على الاخر يا محمد، اني تكون الحكاية ذيك فيه. وثاني حاجة انه كان باش يعمل ال pas الاولانية في حاجة اسمها professionnel، باش تكون انت artiste professionnel، تحب تولي rappeur professionnel، معناها باش تبدا تقدم للشعب، معناها تعمل chaîne YouTube وتبدا تهبط، كون انت. لازمك تكون انت وتعمل style لروحك وتعمل معناها البصمة نتاعك باش تخلي العباد تسمعك، فهمتني؟ لازمك تكون انت وتبدا زاده، كنا نحكيو فيها الحكاية نتاع ال culture نتاع الراب، عارف روحك فاش قاعد تعمل، عارف روحك فين ماشي. من ما نقول انا تبقج، لازمك مش داخل هكاك على موضوع معين هيك ما توصلش، حتى كان تضرب باش تضرب نسميوك نحن ظاهرة ومن بعد تمشي على روحك. معناها لكن انت معناها تحب معناها توصل في الراب وتعمل اللي في مخك والهدف نتاعك في الراب، كون انت وعملها بغرام واخدم، اتعب عليها، اعرق عليها واتعب عليها. ولو ما تنجمش تعمل، فما ذي ديما نقولها، او اذا كان باش تتفرغ للراب لازمك تتفرغ للراب. راهي ماهيش حكاية متاع، لازمك تكون معناها actif في الراب. كي تكون انسان professionnel طول ما فماش هذيك ريتك التوقيفه نتاع 6 شهور، نتاع 3 شهور، ونتاع تطيش titre ومن بعد تغيب شهر ومن بعد continuité. تكون انسان تنتج، عبارة ذيك خدمتك، راهو لازم تكون sérieux. ما تغدرلهاش نوامر يلزم من الاخر. وحاجه مهمة اخرى هذه رابريت معناها ما همش يعملوا فيها، اللي هي ال création. par exemple في ال beef، باللي نحب نفسرها لمحمد الحكاية هذه، ال beef لازم création. راهو ال beef كي تدخل في beef، راهو كي تسمع ال beef نتاع السيد اللي ديسيك، ال beef نتاعك مش لازم يكون انت قلت كيكا مالا كذا كذا كذا، انت قلت لي انا كذا كذا اما انا راني كذا كذا، هكاكا ما تربحش ال diss، تخسر. لازم تسمع ال diss نتاعو ومن بعد تعمل ال création نتاعك في ال diss نتاعك، مش تبدا تجاوب فيه على ال diss نتاعو. راهو لازمك تعمل création في ال mouvement ولا في الراب نتاعك ولا في ال diss نتاعك، مش انا نعمل لك diss نقول فيك، نخلق فيه بيران ال diss هذاك ونقولهم لك، انت تبدا تجاوب فيه، ماك انت قلت لي انا راني معناها مسخ، OK راني انا مانيش مسخ، راني ندوش كل يوم ونصلي ونتوضا خمسة مرات. ما تقعدش تجاوب فيا انا، لا، تعمل création وتجيب بيران جدد باش تربح بهم ال beef. حبيت juste نفسر هذه خاطر هذه مهمة على الاخر معناها في l'ego trip وفي ال diss. مش معناها ساعات تسمع diss واحد يديسي انسان يجيب له création، حتى في ال mouvement، حتى في الراب نتاعك انت، حتى في ال cover نتاع الالبوم نتاعك، لازم تكون انسان créatif، تعمل حاجة évolution، création نتاعك انت، تكون وقتها توصل تعمل حاجة نتاعك انت، اللوجو نتاعك، برشا مواضيع في ال culture، تتلهي بال culture نتاعك، تتلهي برشا حاجات وتعمل ال création نتاعك بالسيف عليها. العباد قد ما تجي contre ك تجي contre ك وانت تبوشي تبوشي تبوشي، باش يجي نهار وباش يرسخوا وباش توصل الحاجة اللي تحب عليها. غرام لازم يكون على الاخر، خدمة خدمة خدمه، برشا خدمه. خدمة وغرام. بس. ايش عندك جديد الايامات الجايه؟ بيع جديد ان شاء الله، عندي projet ان شاء الله توا مع السيد ليل جا، كان سهل ربي. ان شاء الله. نقولوها نحن ناويين على الخير، ناويين نعملوا موزيكا. تقابلت انا محمد السيد هذا، من العباد اللي ما يعرفوش محمد، كل واحد ياخذ حقه، اللي هو AKA ليل جا قبل، اللي هو معناها من العباد اللي قاعده، que ce soit العباد اللي تحب ولا ما تكره، معناها ولا اللي يحب ولا تكره، ونحن نحكيو توا في fact، كل واحد نعطيه حقه، اللي قاعد يدز ويبوشي مع برشا ارتيستوات. عندي انا وياه projet ان شاء الله نبداو فيه، وان شاء الله ما تشوفوا كان موزيكا مش normal توا بقدرة ربي، وبرشا عباد باش تاخو باش تشد بلايصها، وبرشا عباد تويكا بقدرة ربي باش تشوفوا برشا موزيكا مش normal، وباش تشوفوا حاجات ان شاء الله نوصلوا نعملوا الحاجات اللي نحبوا نعملوها، خاطر بقدرة ربي نحن فاهمين الحكاية شنيا ونحبوا نرتقيو بالراب هذايا. و shout out للجا و shout out العباد ال real الكل، و shout out لاصحابي اللي نخدم معاهم في الموزيكا، و shout out الفاميليا نتاعي الكليكا، وان شاء الله خويا ربي يقدر كان الخير محمد. ميرسي بلال جيت بحذانا و à la prochaine ان شاء الله. الفرصة هذه خاطر انت اللي عطيتني الفرصة هذه يا محمد باش نتكلم. صاحبي فما حتى مشكله. وينك سمعت فما ونحن رانا مرحبا بالناس الكل، معناها اللي يحب يجي يعطي كلمه. زاد نحب نقولها العباد اللي معناها اللي ما عندهاش، معناها اللي تحب بالرسمي عندها ما تقول وعندها ما تحكي وفاهمه الحكاية وتحب فرصه، يكونتاكتيو محمد، والانسان هذا راهو كيفنا كي معناها فاهم اللغة وما بقدرة ربي ما يخيب حتى حد ان شاء الله يا ربي. السلام عليكم.